مع طلقات ناريه كي خلطت نقاش شكري طايح شويه كي في وسط الكهرباء، مي طايح مايل على الجهه اليسار نتاعو، ومضروب معناتها كرتوش في ليكوت. كانت حادثة اغتيال شكري بالعيد هي الأولى لشخصية سياسية منذ سقوط نظام زين العابدين بن علي، فتونس لم تعرف منذ أكثر من عقد من الزمن عمليات عنف، باستثناء بعض العمليات المعزولة أيام الرئيس السابق زين العابدين بن علي. هذا اغتيال سياسي بلادنا مش تعود عليه، موجود كان في ثقافة الظلاميين، وقت اللي تضيق عليهم بالفكرة والكلام الصحيح يخطوك. ثقافة المنتخب، ثقافة إلغاء الآخر بإخماد الصوت، ثقافة أنك ما تقبلش غيرك فتصفيه. شكري بالعيد اليساري المتشدد الذي اشتهر بخصومته السياسية لتحالف الترويكا الذي أمسك بزمام الحكم في تونس بعد ثورة الشعب ضد نظام الرئيس السابق زين العابدين بن علي، جعل أصابع الاتهام تتجه نحو التحالف الحاكم التي تقوده حركة النهضة ذات التوجه الإسلامي، وكاد أن يعصف بالحياة السياسية التي بدأت تتشكل في تونس. كل أعضاء نساء ورجالا أعضاء المجلس الوطني التأسيسي لأحزاب المعارضة الديمقراطية كلهم سيعلقون عضويتهم بالمجلس الوطني التأسيسي. أعتقد جزءا أن هذه العملية هي عملية مخطط لها، والأكيد أنه ساهم فيها العديد من الأطراف. اختير فيها من سيقوم بعملية القتل وطريقة الطريقة التي ستنفذ بها العملية. إذن يبقى السؤال المطروح هنا، من هي هذه الجهة التي تقف وراء الاغتيال؟ وسنرسي الديمقراطية مع بعضنا ضد هذا المشروع الرجعي الظلامي. صبيحة 6 فبراير عام 2013 تقدم شاب في الثلاثينات من عمره باتجاه المعارض التونسي شكري بالعيد لحظة جلوسه على المقعد الأمامي بجانب سائق السيارة التي كانت تنتظره أمام العمارة التي يقطنها في منطقة المنزه السادس في العاصمة تونس، وأطلق نحوه عدة رصاصات استقرت في صدره قبل أن يهرب عبر دراجة نارية يقودها شخص ثاني. كان في يوم يفترض أن يحظر فيه نشاط الحزب الحاكم سابقا نهائيا ويجرم تشريكه أو السماح لقيادته بالمشاركة في الحياة السياسية من جديد. في نفس ذلك اليوم الذي كان يفترض أن يصوت فيه البرلمان المؤقت على ذلك القانون حدثت عملية الاغتيال. بعد شهرين من عملية الاغتيال أعلنت وزارة الداخلية التونسية عن أسماء المشتبه بهم في عملية اغتيال شكري بالعيد. جميع المتهمين ينتمون إلى تيار أنصار الشريعة، وهي حركة سلفية جهادية تونسية ظهرت بوضوح بعد إسقاط نظام زين العابدين بن علي في يناير عام 2011. المتهمون الخمسة هم الشاب كمال القدقاضي منفذ للعملية، مروان الحاج صالح وسلمان المراكشي مساعدان، أحمد الرويسي الرأس المدبر، عز الدين عبد اللاوي قيادي سلفي في تيار أنصار الشريعة. ما يجوش حد يقنعني، وكونه العملية هذه نظموها 4 من الناس وانتهى الأمر. ليه؟ كشف وزارة الداخلية عن هوية المتهمين لم يزل الغموض عن عملية الاغتيال، وظل السؤال الذي يحير الجميع: من يقف وراء من نفذ عملية اغتيال شكري بالعيد؟ بدأنا في تحقيقنا الخاص محاولين تتبع خيوط علاقات المتهمين. ألقت قوى الأمن التونسي القبض على محمد أمين القاسمي سائق الدراجة النارية التي أقلت منفذ عملية الاغتيال كمال القدقاضي. كان الشاب محمد أمين القاسمي أول تلك الخيوط
التي بدأنا بتتبعها. توجهنا إلى منطقة الكرم حيث يسكن القاسمي. أقنعنا هالة فرح زوجة محمد أمين القاسمي بالتصوير، فوافقت بعد إلحاح. كان مغروم محمد أمين، كان مغروم قبل معناها بالموتورات ملي هو صغير ديجا، مش معناها بالحكاية هذه هو تعرف على كمال، معناها جاه على أساس باش يشري ما عنده موتور، وبعديك ولا معناها تعرف على بعضهم، قالوا انا زاد راني نبيع ونشري في الموتورات ونصلح وكل شيء، فهمت. ومنهم الموتور اللي صارت بها الحادثه معناها، اما ما كانش عنده حتى توجه معناها سياسي، ما كناش نتفرجوا في التلفزه جمله. خلال مقابلتنا مع هالة فرح ظلت تؤكد أن كمال القدقاضي اعتاد الطلب من زوجها توصيله إلى منطقة المنزه دون أن يكون على دراية بما يخطط له كمال القدقاضي. وماشي عمره ما شاف شكري وما وقفش قدام دا شكري جملة. أمين كان يقف قدام بانكا ولا قدام الروضة، يقعد يبربش تليفون، يبعث لي مساجات، يكونكتي، فهمت، كوجهه مكشوف ويقف قدام كما معناها بانكا وبحذا روضة، ويبدا يبعث لي في المساجات نتاع انسان معناها باله مرتاح، معناها ماهوش خايف من حد شيء، فهمت. كان مروان المراكشي وسلمان الحاج صالح اللذان وردت أسماؤهما ضمن المتهمين في عملية الاغتيال أصدقاء لمحمد أمين القاسمي، ويقطنان ذات المنطقة التي يسكن فيها القاسمي، وتجمعهما هواية قيادة الدراجات النارية والتجارة بها. حتى مش هو بركة معناها، هو وسلمان ومروان كانوا مغرومين هكا بحاجة معناها تبدا موتور كبيرة مضخمة تجري في الكياس، كانوا حتى ديجا ديما معناها ديما يعملوا هكا سباقات بيناتهم، هما هكاكا يمشيو للبرد اللي بحذانا في حلق الواد، يشريوا موتورات ويشريوا بسكليتات ويبيعوهم. المراكشي مثلا عرف عنه أنه كان مدرب رياضة، مدرب كرة سلة للفريق النسائي بمنطقة الكرم. عرف عنه حبه للموسيقى، حبه للسفر، التجارة في المواد الإلكترونية، وكان محبوبا لدى البنات من سنه، وكان هو مدرب لكرة السلة. نتساءل كيف تم الزج باسمه في مثل هذه القضية الخطيرة، وهو الذي غادر تونس كما أشرنا 20 يوما كاملة بعد عملية الاغتيال، غادرها بطريقة شرعية. فلو كان مورطا أو شارك في هذه العملية، فمن أين له هذه الجرأة أو التغطية من جهة ما للسماح له بمغادرة تونس من أحد المعابر الرسمية؟ مروان الحاج صالح مثلا ذكر اسمه كأحد المشاركين المباشرين في اغتيال السياسي الحاج البراهمي، لكن تبين فيما بعد بأن مروان الحاج صالح قد قتل في سوريا شهرين قبل اغتيال الحاج البراهمي. فلماذا مرة أخرى تصدر الداخلية قائمة بأسماء أشخاص إما متوفين أو موجودين خارج التراب الوطني وغادروه بطريقة شرعية من خلال المعابر الرسمية؟ تمكنا من الوصول لوسيلة اتصال بسلمان المراكشي المتواجد في الأراضي الليبية. بعد أن تواصلنا معه رفض سلمان التصوير، وبعث لنا بجواز سفره المختوم بشكل رسمي من شرطة الحدود برأس جدير دون أن يستوقفه أحد، مؤكدا أنه خرج بعد عملية الاغتيال ب20 يوما ولم يطلبه أحد للتحقيق. تأكدنا من صحة الختومات على جواز سلمان المراكشي من شرطة الحدود برأس جدير. حاولنا الوصول إلى أحد المسؤولين في وزارة الداخلية لنعرف إلى أين وصلت التحقيقات، لكننا لم ننجح في ذلك. لكن حصلنا على نسخة من محاضر التحقيق في اغتيال شكري بالعيد، فوقعت أيدينا على إفادات محمد أمين القاسمي في التحقيق. بيّنت تحقيقات وزارة الداخلية أن الأمني السابق عز الدين عبد اللاوي الذي أقيل من عمله في عهد نظام زين العابدين بن علي بسبب ميوله السلفية هو من ربط كمال القدقاضي بمحمد القاسمي، وقد ألقي القبض عليه في 3 أغسطس عام 2013 بما عرف بأحداث الوردية في وادي مليز حيث مسقط رأس القدقاضي. ذهبنا لنتعرف عن قرب على البيئة التي خرج منها كمال القدقاضي. وصلنا إلى بيته فخرج لنا والده.
حاولنا إقناعه بإجراء مقابلة رسمية لكنه امتنع. فسألناه عدة أسئلة سريعة بينما ظل فريق التصوير بعيدا لعلنا نخرج بشيء عن كمال القدقاضي. كمل قرايته في الجامعة، جاء كاستاذ مازال له وقت عام كاملة. بعد ما كمل قرايته جاء خدم لهنا في واد مليز ولا لا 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 سكن في واد مليز ولا خدم فيه. هو من غادي تخرج غادي ملي مشي من الباك دخل في تونس قعد غاديك ما يكذبش عليك، تعرف على وجوه كان وجوه افضل فهمتي ولا قعد يخدم في تونس ويطل عليك يطل عليا في الشهرين في 3 أشهر يطل لك نهار ويروح ما يقعدش حتى للثورة. ما كانش يسافر لبرا ولا حاجة؟ حب هو يسافر، هو حب يرجع للبلاصة ولا أمريكا، هو شابط شوية لأمريكا تبقى لنا الخبزة قالت لا هو ما لقاش يجاهد ما لقاش ما قدره فهمتي ولا هذاك هو اللي قعد لهنا قعد لهنا أنا ربي يقدر الخير. أنت معناتها أنت تو بحكم أقرب الناس ليه ما لاحظتش عليه هكا تبدل معناتها ولا سلفي ولا سامحني معناتها سامحني باش نقول لك حاجة. أنت كي تتشدد في الدين شكون تبدأ أول حاجة؟ أقرب الناس ليك، تبدأ بأهلك، تبدأ بعائلتك الصح. هذا هو المفروض. هو خيرته يسكروا. أنا عمك راني صريح ما ندرجش. فهمتك أي. ولا نهار جاء يحدث صحيح كردي انا لو نحدث في ولادي نحدثك انت نجم نحدث غيرك قلت راهو الشرب حرام راهو كذا ماذا بك ارجع طريق ربي حتى كان ما تصليش اخويا ما عادش تشرب راهو عقيبته العقبه نتاعها خايبه وكذا. يا اخي يقولوا شوف ما اللي فاهم في ماذا يقولوا شوف كل شيء مع القمر رجال صحابه اللي روح من روح مش نقول لك يسكروا. أنا لا أعتقد أن عملية اغتيال الشهيد شكري بالعيد كانت من وحي كمال القدقاضي، وأعتقد جازما أن هذه العملية هي عملية مخطط لها، والأكيد أنه ساهم فيها العديد من الأطراف، اختير فيها من سيقوم بعملية القتل، تركوا لكمال القدقاضي حرية اختيار الطريقة، وهنا يأتي ذكاء كمال القدقاضي وتأتي شخصيته الغامضة، حتى أصدقائه الذين كانوا معه ولم يكن لهم علم بما كان يخطط. بعد أقل من عام قتل كمال القدقاضي بعملية اكتنفها كثير من الغموض ليطوي بمقتله ملف اغتيال شكري بالعيد. لكن خرج من يشكك في ظروف مقتله. كان من أوائل من شكك والد كمال القدقاضي الذي رفض محاورتنا في المرة السابقة، فوجدنا له تسجيلا يشكك بظروف مقتل ابنه. ولدي قلت له ظلم وقدام ربي يخلص حقه، لأنهم لو كان حبوا يتحققوا منه ويشدوه حي ويعرفوا الحقيقة يعملوا له مسيلة الدموع ما يقتلوهمش كلهم، ما يقتلوهمش هكاك. وكيفاش تحبني انا نصدقك اللي انت ما قتلتهاش فهمتي ولا في مش كرابته من عام نوح فهمتي شادينا من قبل وبعد قتلتوه فهمتي وقت اللي وبعد قتلتوه قلتوا هاو فهمتي كذا. هذه تسير باش عرفت مني هذا وعاملين لي محزميات وكذا. هل يسمعني هل يحكوا لي مهبله؟ انا جاهل وما تعداش عليا يا اخي. كي ظل واحد عامل حزام تاع التفرقيع يا اخي كي يموت ما يتفرقعش مازال حي يفرقع روحه. مقتل كمال القدقاضي خسارة وطنية بمعنى أنه المجموعة الوطنية الرأي العام الوطني لن يتمكن يوما ما من معرفة ما حدث بالضبط في خصوص قضية شكري بالعيد، لأن كمال القدقاضي قتل ودفن معه سر تلك العملية. كان بالإمكان إمساكه حيا. أجهزة الأمن قالت بأنها كانت تراقب البيت لأسابيع طويلة. كانت هناك تسريبات قبل 3 أسابيع من عملية قتل القدقاضي من طرف نقابي أمني، وقال بأن كمال القدقاضي يتواجد في منطقة رواد ويعرف بالضبط أين يتواجد كمال القدقاضي، فلماذا لم يقبض عليه حيا هو والذين كانوا معه؟
فقتل القذقاذي ودفن معه سره. الكل كان له مصلحة بموت كمال القذقاذي، كل من خطط وكل من مول وكل من أعطى الأوامر لهم مصلحة في مقتل جمال القذقاذي، الجميع، لأنه كان بالفعل يمكن أن يقبض عليه حيا. إلى حد اللحظة الذين ألقي عليه القبض هم المنفذون فقط، المنفذون بمعنى سائق سيارة الدراجة التي نقلت القاتل إلى مكان الجريمة ثم الانسحاب به. ألقي القبض على الشريكين اللذين أجرا السيارة إلى كمال القذقاذي القاتل وشريكه أحمد الرويسي، هؤلاء فقط الذين تم إيقافهم في هذه القضية. وهكذا تم إخراج الحادثة كون أناس متشددون ينتمون إلى التيار الديني المتشدد هم الذين قتلوا المغدور شكري بالعيد، ولم ينظر ما وراء ذلك إلا قليل من الناس. فتحوا فرضية أن يكون هناك فوق هذه المجموعة المنفذة أن يكون وراءها طبقة أخرى من المسؤولين الذين فكروا لهذه العملية، اختاروا توقيتها، اختاروا أدواتها، أعطوا الأوامر، وزعوا الأدوار واستفادوا منها. كان من هؤلاء المحامي فوزي بن مراد رئيس هيئة الدفاع عن شكري بالعيد، والذي كشف أن أطرافا أجنبية دخلت الحدود بطريقة غير شرعية مع تونس قبل اغتيال بالعيد، وخرجوا في يوم الاغتيال، ووعد بالكشف عن معلومات أخرى. أعطوني معلومات جديدة. المعلومة الجديدة قال ثم تونسي تزوج يوم الاغتيال أو قبل يوم الاغتيال شكري بالعيد 3 جزائريين من القصرين من جهة القصرين، ومن بعد اغتيال شكري بالعيد في نفس اليوم وقع تخريجهم كما دخلوا بالحدود في القصرين. أنا أتعرض لضغوطات من داخل المحامين وليس من أي شيء آخر، وهذه الضغوطات متواصلة حتى على الملف. وأنا قلت أتحمل مسؤوليتي شخصيا. هذا الموضوع يلزم الكلام. ندوة الصحفية انت هيئة لا يلزم الكلام. أنا أتكلم وأتحمل مسؤوليتي أخلاقيا وجزائيا ويهمهم. حطوها في سياقها، حطها لأنها تمشي هدية مع السياسة اللي تحتها يا فوزي، تمشي مع طرح النهضة اللي أشروا له في عدة مرات. نصبوا في نفسه ثم أنه الهيئة أي كلمة صادرة عن الهيئة راهو عندها أبعاد تصريحاتهم أبعاد سياسية وأمنية ثم ولات دبلوماسية توا. راهو كي تقول الهوية نتاعهم الشخصيات هذوما تأمبليك الدولة الجزائرية كما تأمبليك القاعدة والتنظيمات اللي هي في علاقة تحطها في إطار. ومباشرة بعد تصريحه بثواني انطلقت عمليات الركل تحت الطاولة. كان الزملاء الذين يجلسون أمامه على المنصة كانوا يركلون بأرجلهم، وشاهدت ووثقت وسائل الإعلام تلك الحادثة المؤسفة والمخجلة في حق تلك اللجنة. ثم بعدها بأيام صرح من جديد بإحدى الراديوات، راديو شمس أفام تحديدا، أكد فوزي بن مراد نفس الرواية، وأكد أيضا أن تلك الشخصية ليست موجودة في المجلس الوطني التأسيسي. قدم تفصيلا آخر. الضغط ما قالش من تحت هذه الطاولة، الضغط تمورس عليه وهو في الهيئة في مقر الهيئة الوطنية للمحامين، ما تمارسش عليه في دار المحامي. يعني وقت اللي جبت قال باش نحكي كذا وكذا وكذا من الهيئة من قبل ما يقص التعيس من المحكمة حكى فيها، قال لهم قالوا له لا وما تقولش وما تقولش، لكن حتى حد يسكتوا فوزي بن مراد، ما كان يسكتوا حتى حد فوزي بن مراد. بعدها ببضع أيام توفي رحمه الله في ظروف غامضة، قيل إنها سكتة قلبية، قيل إنها جلطة، ولكن عائلته والمقربين منه يصرون على أنها غير ذلك وأنها عملية قتل مشبوهة. تم قتل الأستاذ فوزي بن مراد واسكات صوته
كيفاش تم عملية تسميم. تم التسميم، نجموا نموتوا عباد بالتسميم. ثم طريقة اللي السم كما اللي صار فرح العرفات اللي لجرأته والمعلومات اللي عنده. وما تنساوش كان من أقرب أصدقاء شكري بالعيد. لفتت المحامية ليلى بن دبة أن قضية موت فوزي بن مراد تشابهت مع موت 3 ناشطين آخرين بنفس الظروف الغامضة، وأن نتائج التشريح لجثثهم تمت في نفس المشرحة من نفس الطبيب وخرجت بذات النتيجة. أي قلت 3 سكتات قلبية عنه. عبد الفتاح عمر رئيس لجنة تقصي الحقائق، طارق المكي وفوزي بن مراد يتشرحوا 3 تجيهم سكتة قلبية في الوطن القبلي، وثلاثتهم يتعدوا على نفس اللي شرح، و3 بالسكتة القلبية، و3 يخرج بالسكتة القلبية للرأي العام بالسكتة القلبية. وأنا سمعت السيد اللي شرح فوزي بن مراد، أنا وفادية زوجته وقتها، خرج الطبيب قدام باب المشرحة، كان موجود حاكم التحقيق وموجود مساعد وكيل الجمهورية سيدة لميع، 4 خرج هو قال له ميسالش نحكي قدام ساش نقول ثم دامت عملية تشريح 25 دقيقة. قال له هي احنا معنا ما نخبيو. قال لها زوجك ما ماتش بالسكتة القلبية. دخلنا معاها، هزينا الواحد، هزينا في المر، عرينا يا فوزي عنده جرح منا لنا، خياط منا لنا، يعني ما تم الحل. ولو اني شفته قبل ما يدخل التشريح كان عنده حد شيء حله منا لنا وكاو. في التقرير الطبي نتاعو يخرج الراس تحل، وزلنا الدماغ وزلنا كذا والحمد لله، وخرجنا من غادي كما هزينا فوزي لدارو. تذكر في محاضر التحقيق اسم؟ ظلت ليلى بن دبة متوترة طيلة اللقاء بعد أن اشترطت علينا في بدايته أن نتحدث عن الإرهاب في تونس بشكل عام دون الدخول في تفاصيل عملية اغتيال شكري بالعيد. تو نحكيو مساج. لا مش نسلك عشان نجي نغموش. لكن عندما بدأنا الخوض في تفاصيل عملية الاغتيال طلبت إيقاف التصوير بعد أن بدا عليها الارتباك. غادرنا منزل المحامية بن دبة بمزيد من علامات الاستفهام التي تحتاج إلى إجابات بعد أن شعرنا أن لديها ما تخفيه. عدنا مرة أخرى إلى محاضر التحقيق نمحصها من جديد لنجد أن شهود عملية الاغتيال أثاروا شبهات حول متهمين جدد. تناقضت رواية زياد الظاهري السائق الخاص بشكري بالعيد الذي كان بجانبه لحظة الاغتيال مع شهادة نادية داود الشاهدة الرئيسة على جريمة الاغتيال والتي تسكن ذات العمارة القاطن بها بالعيد. يجزم السائق أنه لم يتحدث من أي هاتف سواء قبل أو بعد العملية مباشرة. أطرح عديد الأسئلة حول ردة الفعل الحينية لسائق السيارة الذي كان بجنب شكري بالعيد، وكذلك أطرح تساؤلات عديدة وكنت أود أن أسألها للصحفية نادية التي شاهدت المشهد من فوق، ويبدو أن إلى حد الآن وكأن ليست هناك جدية في التعامل مع أقوالها وأقوال السائق. حاولنا الوصول إلى السائق إلا أنه رفض التصوير وأغلق هاتفه. إثر الواقعة مباشرة أو قبلها لم أجري أي اتصال هاتفي مع أي شخص كان، نظرا كونه كما ذكرت لكم أن هاتف الجوال ليس به رصيد لإجراء مجرد نداء. لكن حارس العمارة يؤكد في التحقيقات أنه شاهد السائق يجري مكالمات هاتفية.
عدت مجددا إلى العمارة فوجدت الهالك داخل سيارته جالسا بالكرسي الأمامي الأيمن دون حراك، والدماء تنزف منه بغزارة. في الأثناء شاهدت السائق بصدد إجراء مكالمة هاتفية. ماهر زيد الصحفي المتخصص بالتحقيقات الاستقصائية يعمل على ذات الموضوع، أكد لنا حصوله على أرقام هواتف آخر مكالمات سائق بالعيد بعد عملية الاغتيال مباشرة، فتبين أنه استقبل عدة مكالمات منها مكالمتين من رقمين دوليين يتبعان شركة اتصالات في إحدى الدول الخليجية، وذلك بعد دقائق من حدوث عملية الاغتيال. طلبنا من ماهر زيد الاتصال على الرقمين والاستفسار منهما. مرحبا. أهلين أخي، معك صحفي ماهر زيد من تونس. رقمك اتصل، صار في اغتيال سياسي يوم 6/2/2013 في تونس. رقمك اتصل بالسائق اللي كان موجود في ساحة الجريمة وكان مع الضحية، كان جنبه. اي نعم، برقمك انت. اي مرحبا. معك ماهر زيد من تونس، أنا صحفي. أهلا وسهلا فيك يا أستاذ. بارك الله فيك. إذا حبيت تعرفني بنفسك، أنا الرقم هذا تحصلت عليه، يعني أقوم بتحقيق في جريمة اغتيال سياسي في تونس وقعت السنة الماضية، فإجا قدامي الرقم هذا. حبيت أسألك، أنتم شركة ولا تليفون خاص؟ طيب. أنكرا معرفتهما بالسائق، لكن يبقى السؤال: لماذا أنكر سائق بالعيد إجراء أي مكالمة بالهاتف؟ ولماذا لم تحقق الداخلية في هذا الموضوع؟ وما علاقة الجهة الخليجية بالموضوع؟ استفهامات تحتاج إلى إجابات. أول ما ننبه إلى فرضية أن يكون للسائق علاقة ما بالاغتيال هي الشاهدة نادية داود، التي تحدثت عن شخص جاء إلى السائق، تحدث إليه لبضع دقائق قبل نزول شكري بالعيد وجلوسه في السيارة ليلقى حتفه. تحدثت عن السائق يجري مكالمة هاتفية أو أكثر في حين نفى هو ذلك. تحدثت عن عدم ارتباك وعدم خوف للسائق عند إطلاق الرصاص على جليسه شكري بالعيد. نادية تسكن في الطابق الرابع في ذات البناية التي يسكن فيها شكري بالعيد، وحسب التحقيقات فإنها الشاهد الرئيس الذي شاهد عملية الاغتيال بكل تفاصيلها خلال جلوسها على شرفة شقتها. أثناء تدخين لسيجارة شاهدت سيارة داكنة اللون راسية بلماوي يمتطيها سائقها وكان بمفرده. في هذه الأثناء توجه نحوه أحد الأشخاص قوي البنية يرتدي جمازة سوداء اللون، شعره أسود غير ملتحي، وتوجه نحوه وتجاذبا أطراف الحديث لفترة قصيرة ثم غادر واتجه نحو مكان إلقاء الفضلات الموجود خلف العمارة. يطرح سؤال كبير هنا: لماذا بقي السائق حرا طليقا إلى حدود الساعة 4 مساء تقريبا، يعني 8 ساعات بعد عملية الاغتيال والسائق حر طليق؟ كان يفترض أن يتم على الأقل ربما إيقافه أو تحجير الحركة عليه مثل ما يحصل في أي جريمة أخرى، ولكن السائق ظل طليقا إلى حدود الساعة 4 مساء. حاولنا الوصول لنادية إلا أنها أغلقت كل هواتفها ولم تعد تجيب عن أي استفسارات حول هذا الموضوع، وعلمنا فيما بعد أنها تعرضت لتهديد ولم تعد تتعاطى مع القضية. وجدنا حوارا سابقا لنادية تتحدث فيه عن قضية اغتيال شكري بالعيد. أنا لسول فوا اللي اتهمت فيها السائق إنسان مازال كيحضر على جريمة قتل، ودخل إحساس نتاع خوف وارتباك وما نعرفش نعمل، وشفت حاجة اللي هي ظهرت لي ماهيش عادية بالكل. وسي شكري الله يرحمه كما قلت راهو ما كانش رجل سياسة كهو، راهو كان صديق للعائلة، كان صديق لي أنا وجارنا. شنو تحبني كي نشوف حاجه كيما هكاكا شنو تحبني نقول؟ ماني الكونستاتاسيون باش ومن بعد ça n'a jamais été une accusation, ça a toujours été une constatation. Je n'ai pas cessé de dire راني ما نتهم حتى حد، راهو c'est une constatation de comportement.
كا كيفاش ظهر الكومبورتمون نتاعو؟ الكومبورتمون نتاعو ظهر لي يخلو من كل انسانيه. عبد يتضرب بحذاك وانت ما يتحركلكش ساكن، شنو معناه؟ انا لا اتهمت، لا قلت هو، لا قلت راهي مؤامره، لا قلت راهو هو معاهم، لا قلت عنده يد في الحكايه، ما قلت حتى شيء. قلت راهو وقت اللي صار في الواقع راهو ما تحركش، والشهاده هذيا راهو مشكل من عندي انا كاو. من بعد كيف جات الامبولانس وهو فوق البرانكار ما تحركلوش ساكن، ومشكل انا حتى من الجيران وهو بيدهم شيء. عدنا للمتهمين الرئيسيين في القضية مرة أخرى. لم يتبقى إلا أحمد الرويسي الذي يشار إليه بأنه المدبر لعملية الاغتيال وعمليات عنف أخرى في تونس. فما علاقته بالجماعة السلفية الجهادية في تونس؟ لم يكن أحمد الرويسي سوى المنجم المعروف باسم إيليوس حتى قبل 7 سنوات، أي قبل أن يسجن بتهمة الترويج للمخدرات عام 2007 ويعتنق في السجن الفكر السلفي المتشدد. كانت معرفتي به هو صدفة وانه جاء لمؤسسة دار الأنوار وبالتحديد لجريدة الشروق باش يعمل اعلانات. كان عنده سيرفيس نتاع قراءة الكف، عمل سيرفيس وكنت انا وقتها نخدم امين تحرير اول في جريدة الشروق. كنت جليس وكنت نجلسوا مع بعضنا، كنا نقعدوا مع بعضنا، كنا دخلت الدار ونعرف مرته الاجنبية، نعرف بنته، تعمقت معرفتنا مع بعضنا شوية شوية. بدينا فهمتي نتحدثوا في ربما في المجالات الكل، في بعض اضافه الى العرافه نتاعو او لا قراءه الكف. هو جاء على اساس انه قارئ كف وعامل في المكتب نتاعو قارئ كف، لكن تقريبا تناول او خدم في مجال الشعوذه الكل، في المجالات الكل. بحكم شهرته بعلم الفلك والعرافه ارتبط اسم أحمد الرويسي بشخصيات قيادية في الحزب الحاكم وبزوجاتهم قبل الثورة، بينهم بالحسن الطرابلسي شقيق زوجة الرئيس السابق زين العابدين بن علي. عنده علاقة خاصة حميمية بالحسن الطرابلسي. هو ليلى كان الأكبر. ليلى كان بالطبيعة يمشي لها فهمتي لي قراءة الكف باش يقرا الكف، وليلى كانت مغروبة بالشيء هذا. هو الشيء اللي مشى لها كم مرة واعترف بهذا علنا على وسائل الإعلام. فهمتني؟ أنا هذايا قاله لي فهمتي السيد حكاه لي سي احمد الرويسي. احمد الرويسي قال لي راني نمشي لليلى بن علي، تبعث لي احيان باش نقرا لها الكف باش نشوف لها بعض الاشياء. لكن في لحظه من اللحظات قرر بالحسن الطرابلسي ان يرفع يده عن احمد الرويسي وتركه يواجه مصيره، فدخل السجن وحكم عليه ب14 سنة سجن. هو كان في السجن لانه قضي في عقوبه سلب الحريه من اجل تجاره المخدرات. الله اعلم من اجل تجاره المخدرات ام انه ثم شكون خدم به، لانه كومبارازاري توجد في وسط السلفيين. تعرف الرويسي داخل السجن على محمد السعيداني الرجل الثاني في التيار السلفي الجهادي في تونس، وتتلمذ على يديه وأعلن توبته لينال ثقته ويصبح خلال 4 سنوات أحد المؤثرين في التيار. علاقة أحمد الرويسي بمحمد السعيداني علاقة كبيرة برشا، علاقة أخوية ومودة فهمت و إلى آخره. فرشوا بجد، فرشوا يحكي معه في كل الأمور، يستشيروا في الأمور الفقهية، في القراءات، في كذا في كذا في كذا في كذا. كيف تكون العلاقة حسب رأيك؟ بعد الثورة تمكن أحمد الرويسي الهرب من السجن. كان الوحيد الذي هرب، ولم يعرف عن هذا السجن أن أحدا غيره تمكن من ذلك. ارتبط اسم الرويسي بعملية أخرى قبل اغتيال بالعيد، بقضية عرفت بسلاح مدنين. وجد في تلك المنطقة مخزن للسلاح، وتم ضبط جهاز حاسوب وأوراق خاصة به تحفظ عليها النقيب عماد الحيزي، لكنها فقدت في ظروف غير معروفة. قتل عماد لاحقا مع ضابط الأمن سقراط الشارني الذي عرف عنه بملاحقته لسلفيين متشددين بعملية غامضة، ولم يعرف من أخفى الحاسوب الشخصي للرويسي وأوراقه الخاصة. هو تقتل سرواك هكا بحسن الصدف، راهو تقتل لأنه عرف أشياء أكثر من لازم. قال لنا اللي ثم مفجرات معناتها قنابل تاع تفجير كبيرة جدا ضايعة من الدولة. ظل الرويسي المنجم أو السلفي
اللغز الذي يحير الجميع ويطلق عليه في تونس الصندوق الأسود للإرهاب. منذ مدة يقيم الرويسي في شرق ليبيا في معسكر لتدريب الجهاديين التونسيين. بعد فشل محاولتنا الوصول إلى قادة التيار السلفي بليبيا، تمكنا من الوصول إلى أحد قادة أنصار الشريعة والذي يقيم على الأراضي التونسية، لكنه رفض الإفصاح عن هويته، فاقترحنا عليه إجراء مقابلة مع تغطية الوجه. لكن القيادي السلفي فاجأنا بمعلومة جديدة تتعلق بانشقاق الرويسي عن أنصار الشريعة. أحمد الرويسي بلغنا أنه شكل مجموعة أو كتيبة أو فرقة خاصة به منشقة عن تيار أنصار التيار السلفي في تونس، تحديدا تيار أنصار الشريعة، بلغنا أن أطلق عليها عديد الأسماء، كتيبة الموقعين بالدم أو كتيبة الفارين الظلمات أو ما شابه ذلك. لكن المهم أن الفكرة هي واحدة، أن نجعل مجموعة منضوية تحته في المعسكرات نتاعو هو الأنصار اللي في تونس يتخذوا العمليات الدموية والعمليات المادية الفردية في تونس كذريعة لتحقيق أهداف وأجنداته. عدنا للتقليب في ملفات القضية. تردد أن زهرة الرويسي القيادية بالحزب الاشتراكي اليساري وشقيقة أحمد الرويسي التي خرجت عند اغتيال بالعيد لتتهم حركة النهضة بالمسؤولية عن عملية الاغتيال على صلة وثيقة ببسمة الخلفاوي زوج بالعيد، أنه الإخوان هم حكومة الكفاف على الثورة الشعبية التونسية اللي ما قادها حتى حزب صحيح، أما قادتها أصوات حرة اللي رمزها صوت شكري بالعيد. بعد محاولات عديدة تمكنا من مقابلة بسمة الخلفاوي. سألناها عن زهرة وما سر علاقتها بها. تحكي على أخت أحمد الرويسي؟ ما هي ما نعرفهاش، ما نعرفهاش. هي قالت صديقتي، لا ما نعرفهاش. عليه يروج، شنو الإضافة كي تبدا صديقتي هي؟ هو مش كان من أجدر أنهم وقت اللي شدوا ما دخلوا عليه في داره ما لقاوهش، ويلقاو الاورديناتور نتاعو ويلقاو البلوك نوت اللي كاتب فيه رسائل، ولا في عود نقعدوا ندقزوا احنا بالدقيزه هل انها صديقتها وهي تثبت في اغتيال وبسمة الخلفاوي. علاش ما جابوناش الاورديناتور نتاع الرويسي احمد الرويسي والكراسه نتاع مذكراته؟ بالك رانا تجاوزنا وتجنبنا اغتيالات اخرى. علاه ما عطاوهمناش هذوما اللي هما محجوز لكنه غير موجود وغير متوفر؟ وكي نجيو محجوز تحجز في قضيه مدنين وموجود في الحجوزات، لكن رغم ذلك كي نطالبوا به ونحبوا نشوفوه يقولوا لنا ما فماش. صح. سألنا بسمة الخلفاوي عن فوزي مراد فلم تبدي معرفة بما تحدث به ولم تشكك في مقتله. ما كنتش مطلعة بما يكفي معناها باش نعرف بالضبط اش كان يقصد فوزي ولا شنو عمل فوزي. والمضايقات اللي تحدث عليها داخل اللجنة بيها وقت تحدث ما كانتش مضايقات. اجا نقول لك كان عنده معلومات والزملاء كان حبوا انهم يستشيروا بعضهم فيها ويقعدوا حول المعلومات هذيك ومن بعد يخرجها فوزي. وفوزي متحمس برشا ويحب شكري برشا وعلاقته كبيره بشكري، فما استناش وخرج وتكلم. فبدات هذيك علاش الزملاء تعديت من بعد تعديت وانا في اكثر من منبر معناها ثمنت اللي عملوا فوزي. بعد أن لم نجد الأجوبة لأسئلتنا بدأنا نطرح أسئلة سريعة. كثير من الشكوك تدور أن طلاقا حصل بين شكري وبسمة قبل اغتياله وأن علاقة خصام جمعتها به. ثلاثة أيام أمي ما عندها حتى علاقة ببعضها، تحدثوا على رواحهم ما عندها حتى علاقة ببعض. 3 أيام نقول لك يقولوا اللي يحبوا ما تعنينيش يقولوا اللي يحبوا ما عند حاجة ما تعنينيش، يقولوا كيف ما يحبوا حاجة ما تعنينيش. قبل أن نذهب لمقابلة بسمة الخلفاوي وقع بين أيدينا ملف يفيد بأن شكري بالعيد هدد القيادي اليساري وصانع الأفلام ناجي النغموشي بالقتل، مطالبا إياه بالابتعاد عن زوجته بسمة وإنهاء علاقته بها.
أخبرني ناجي أن شكري تفطن للعلاقة التي تربطه ببسمة خلفاوي، لذا تولى زوج بسمة الاتصال به هاتفيا وهدده بالقتل في حال عدم ابتعاده عن زوجته. عندها أشرت على صديقي ناجي بأن يقوم بتغيير رقم هاتفه الجوال والابتعاد عن المسمى بسمة زوجة شكري بالعيد، ومنذ ذلك التاريخ لا أعرف ما حصل بينهما، ولم أتطرق بالحديث بخصوص ذلك الموضوع مع صديقي ناجي النغموشي. أفيدكم أن صديقي ناجي أخبرني أن المسماة بسمة أعلمت زوجها شكري بالعيد بالعلاقة التي تجمعهما، وأنها لا تستطيع الابتعاد عنه، وأن بسمة أفادته أنها تعاني العديد من المشاكل مع زوجها، ويوجد بينهما قضية في طلاق. إثر علمي بمقتل شكري بالعيد، توجهت شكوكي مباشرة نحو زوجته وعشيقها ناجي النغموشي. سألنا بسمة عن ناجي النغموشي بطريقة لا تثير الحساسية عندها. صديق عزيز علي برشا، صديق وعزيز علي برشا، صديقي منذ 95 94 هوكا. با ديتو ما كانتش متوترة بشكري. عمري ما نهار قلت لا ما نعرفوش ولا ما نحترموش ولا ما عندناش علاقة احترام بيناتنا. سي ان غران امي ا موا، سيتي ان غران امي ا موا، خاطر هو بيدو توفى ديرنييرمون. ان اكسيدون دو لا روت، عنده ما نعرفش شهرين، تو سي توا الموت ما عادش نحسب انا. خبر مقتل النغموشي فاجأنا، فقد كنا منذ مدة نحاول البحث عنه، فشهادته يمكن أن تكون فاصلة في القضية. استعجلت بسمة الخلفاوي في إنهاء المقابلة، فبعد أن كانت قد رحبت بنا بتنا ضيوفا غير مرغوب فينا، كانت مقابلة بسمة الخلفاوي على عكس توقعاتنا، فبدلا من الحصول على إجابات خرجنا بمزيد من علامات الاستفهام. بعد يومين من مقابلة بسمة تمكنا من الوصول لشهادة تثبت طلاق بسمة الخلفاوي من شكري بالعيد. إذن لماذا تنكر بسمة الخلفاوي حادثة الطلاق؟ وما هي مصلحتها في ذلك؟ بعد مقابلة بسمة الخلفاوي بتنا أكثر يقينا بأن لدى المحامية ليلى بن دبة ما تخفيه، بعد أن قطعت مقابلتنا السابقة بها لحظة سؤالها عن تفاصيل خاصة في عملية اغتيال بالعيد. عدنا للاتصال بها مرة أخرى في محاولة لإقناعها للحديث مرة ثانية. بعد محاولات استجابت، لكن دون تصوير أو تسجيل للمكالمة التليفونية. كانت المفاجأة باتهامها لكمال الطيب، رجل الأعمال التونسي المعروف الذي كانت تربطه علاقة وثيقة بأسرة الرئيس التونسي السابق زين العابدين بن علي، والملقب في تونس بصانع الرؤساء، بالوقوف خلف أحمد الرويسي ودعمه. وعند الاستفسار منها عن معلوماتها حول موت ناجي النغموشي صدمت بالخبر، وطلبت إنهاء المقابلة قبل أن تختمها بربنا يستر علينا وعليك. بمجرد إنهاء المكالمة مع ليلى بن دبة بدأنا في البحث عن طريقة للتواصل مع رجل الأعمال التونسي كمال الطيب. الو، الصوت متبدل عليا شويه، هذاك علاش. لا صوتي انا هو كمال طيب. حبيت نسألك سؤال. تفضل. فما بعض الأطراف تقول إنه كمال طيب هو وراء أحمد الرويسي اللي خاطط اغتيال شكري بالعيد. نعم خويا. فما أطراف تقول كمال طيب وراء أحمد الرويسي اللي اغتيال شكري بالعيد. هكا. هذا شوف داوي مخك كيفاش كمال؟ ما داوي مخك شيء، خلوا بعض اضراب وروح يختار. انا شوف شكون سالتك يا ودي، شكون سالتك؟ تعرف تليفوني شكون سالتك؟ شكون عطاك النمر؟ ما هو نستوضحوا في كمال السؤال هو. نستوضحوا كلام تاع قلت حياه هذا يعني. انا ماذا بيه لو كان نعملوا انترفيو ونحكيو. لا ما نعملش انترفيوات انا.
ما لمنش الدرجات. في نفس يوم محادثة كمال الطيف اتصل رقم تونسي على رقم الفريق الخاص وعرف بنفسه بأنه من فرقة مكافحة الإرهاب في تونس، وطلب منا التوقف عن تصوير الفيلم، وهدد عضو فريق العمل باقتحام منزله لو لم يتم التوقف عن تصوير الفيلم. الغريب أن الاتصال كان على الهاتف الخاص الذي كنا قد أعطيناه لبسمة الخلفاوي عند مقابلتها. تعرض فريق العمل للاحتجاز لدى الأمن التونسي 3 مرات خلال تصوير مشاهد الفيلم، وعلمنا فيما بعد أن أرقام هواتف الفريق مراقبة. اضطررنا لوقف البحث والتحقيق حفاظا على سلامة الفريق، بعد أن بدأت تتمثل لدينا صور الضحايا الذين سقطوا بعد اغتيال شكري بالعيد. أعتقد أن اللجوء إلى أحمد الرويسي كفرس رابح سيتواصل هذا الأمر إلى حين أن يتم التخلص منه. لا أعتقد أن يتم اعتقال أحمد الرويسي مثل ما تم الترويج له مؤخرا، بل أعتقد أنه سيلقى نفس مصير كمال القذقاذي وسيدفن وتدفن معه أسرار العملية الإرهابية ومن يقف وراءها. بعد فترة قصيرة من اغتيال بالعيد اغتيل عضو المجلس التأسيسي التونسي القيادي اليساري محمد البراهمي، وأعلنت وزارة الداخلية أنه قتل بذات السلاح الذي قتل به بالعيد. قائمة المتهمين باغتيال البراهمي تضمنت عددا من المتهمين بقتل شكري بالعيد، لكن الغريب في الأمر تضمنها لاسم مروان الحاج صالح الذي قتل في سوريا قبل اغتيال محمد البراهمي بشهرين. لم نتوصل لأدلة يقينية حول من يقف بالضبط خلف اغتيال شكري بالعيد، لكن ما واجهناه أثناء التحقيق جعل الشبهات والتساؤلات تدور حول جهات متنفذة لم تسقط بسقوط نظام بن علي. لم نستطع تأكيد الشبهات، لكن ما تأكدنا منه أن هذه الجهات لا تسمح لأحد الخوض في من يقف وراء عملية الاغتيال.